بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، صلاة ينحل بها الكرب وتنفك بها العقد. اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب. اللهم آمين يا رب العالمين. لو انت أول مرة تخشي عندي القناة يا ريت تعملي لايك واشتراك، وإن شاء الله يوصلك كل جديد، ويا رب تعجبك القناة والمحتوى اللي احنا بنقدمه. ولو انت جديده، ولو انت من المتابعين اللي عندي يعني ما تنسيش تحطي برضو اللايك وتشوفي الحلقه للاخر وتشيري الفيديو على قد ما تقدري. لو تعرفي حاله من الحالات اللي احنا يعني عندها الحاجات اللي احنا بنتكلم فيها ديت، تشيري لها الفيديو لعل وعسى انها تستفاد يعني. النهارده بقى هتكلم يعني بصراحه لما نزلت الحلقه بتاعت المس العاشق امبارح، لقيت بصراحه يعني رسائل جالي كتير على الصفحه وعلى الواتس. اتكلمي في الموضوع ده، لان احنا يعني كل واحده بقت تحكي، حتى انا مش عارفه اصور حاجه ومش عارفه انزل حاجه من كتر الرسائل والحكاوي اللي هم حكوها، يعني اتكلموا معايا فيها يعني. فطبعا هم لولا ان هم واثقين ان انا امينه ومش هقول اسامي ولا ان انا هعرض رسائلهم، فبيتكلموا بكل ثقه يعني فيا يعني بعد ربنا طبعا. فكل واحده بقت تحكي حكايتها، لان كل واحده متهيأ لها ان انا هقدر اعمل لها حاجه. لا، هو اللي بيقدر يعمل الشيء هو الله، احنا ما هو الا احنا بنساعد بعض، وربنا هو اللي عليه يعني، ربنا هو المعين، بس احنا بنعمل اللي علينا يعني. فمن ضمن الحاجات اللي وصلتني امبارح هقول لكم على يعني حكايه كده. فهي بتقول لي انا كنت بيجيني اكتئاب، جات لي فتره ابقى قاعده كده بضحك ومفيش في بالي اي حاجه، وفجاه وانا بضحك ابص الاقي نفسي بعيط، لدرجه قلت هو انا هو انا مجنونه؟ فقلت لها وبعدين؟ قالت وكنت ممنوع من الخروج خالص، يعني حاجه منعاني، مع ان انا كنت بحب النزول والخروج جدا جدا. وبعدين كنت البس وانزل افتح باب الشقه واطلع، ابص الاقي نفسي دخلت وقفلت باب الشقه وقعدت تاني. ولا انا قعدت ليه؟ انا عايزه انزل. هو ده له علاقه بالمس العاشق؟ قلت لها طبعا له علاقه. قالت لي ازاي؟ قلت لها هو الجن العاشق بيكره المشي، ان انت هتنزلي بقى وتمشي فانت كده هتجهديه. وهو ما بيحبش المشي كمان، خاصه بالنهار في اشعه الشمس، لان اشعه الشمس تكاد انها تحرقه، يعني تحرقه. ده غير ان هو عايز يجيب لك الاكتئاب والحبسه في البيت علشان خاطر تبقي متفرغه ليه، تبقي انت فاضياله، تبقي انت قاعده له كده تحت امره. قالت لي فعلا، وكان بيجيني يعني بصراحه لدرجه يعني بقيت حابه قعده البيت وحابه العشره معاه عن زوجي. بقول فانا استغربت بصراحه وصعقت لما قالت لي كده، ازاي انت حابه العشره مع الجن؟ قالت لي والله بستمتع بيه معاه عن زوجي، وكارهه زوجي خالص ومش عاوزاه يجي يمتي، لدرجه ان انا خلاص إن بقيت انام في اوضه لوحدي. فقلت لها استعيذي بالله من الشيطان الرجيم، ده هو متملك يعني منك جدا جدا، وحاولي على قد ما تقدري بقى تقراي ايه الكرسي والمعوذتين زي ما قلنا، واذكار الصباح والمساء، والمصحف ده ما تسيبوش من ايدك خالص. شوفي شغل بيتك وبعد كده امسكي كتاب ربنا اقعدي اقراي عليه. قالت لي وفي المناطق الحساسة بيبقى عندي نبض كده وشهوة عالية يعني. فقلت لها خلاص، انا ان شاء الله يعني انا مش جامدة قوي في الحاجات دي يعني، بس بحاول والله اعمل في قدر من استطاعتي، وبتصفح برضو واقرا بحيث ان انا افيدكم. قلت لها طب خلاص، انا ماشي دلوقتي بالقران على ما اعرف يعني كانت كنت انا من شيخ كده يعني، جبت وصفه لواحده، فيومها قال لي ده زيت زيتون وقرأ عليها قرآن. فانا قلت لها هحاول اعرف منه الوصفه وابعتها لك ان شاء الله. هو قال يومها زيت زيتون وقرأ عليها ايات من القرآن، انا ما اعرفش الايات ديت، انا هسأله عليها. وقال انها تدهن المناطق الحساسه عند يعني الصبح وبالليل، وقبل ما تنام لازم تغير ملابسها كلها، وكلها من اول قطعه لاخر قطعه تكون ملابس نظيفه. فانا هشوف البرنامج من الشيخ وابعته لها ان شاء الله. ولو اي حد تاني عايزه يبقى يكلمني وانا ابعته له باذن الله. فهو فعلا المس العاشق بيخليكي في عزله تامه، بيخليكي ما انتش قابله حد، بيخلي الناس حتى مش يعني بينفروا منك. ما بعد ما كان مثلا قرايبك بيحبوكي بيزوروكي، لا بتبصي تلاقيهم اعتزلوا عنك خالص، ما لا بيجولك ولا انت حتى بتروحي لهم. فديت علامة من علامات المس العاشق. وربنا بقى يعني يحفظنا جميعا. وعلى قد ما تقدروا ما تبصوش قدام المراية، ما تخشوا بيت الخلاء اللي هو الحمام،
تخشي برجلك الشمال وتقولي اللهم اني اعوذ بك من الخبث والخبائث، وانتي طالعه تطلعي برجلك اليمين وتقولي الحمد لله. عرفتي يا حبيبتي؟ ربنا كده يحفظنا جميعا، واشوفكم في حلقه جايه باذن الله.